عركي ولا ريديس كمان مريقك كايكو أملاق إسخاكو عبد جنبارك أقولهم عليك ولادتي إذا نقول عليك كم رأسها هوسير كم نبغى كوري ولا ولادتي كل يوم مرة يوم مشالك أملاق دمر قال ملا وخلوا بك أمشالو خمسي حسم كفاء ديرك بقول مشالو بتفوت ربع أملاق قال ملا نبغى كيكو خم يا سعون بقريخة عريك ولا ولادتي سعون بقريخة عادي يا ساميتي يا نورمال ودد معايا ثانك يو برازيل معاك يا حدش انت هدي تاع عركي استخات حزب بخميد فوتوكا انجوي تقبريها بمول حزب معناتي بحدش ነገር ይኻ ትመጽእ ሓንሳ ፀጉርኻ እንግርግርካ ትመጽእ ሓንሳ ተጠራሪስካ ትመጽእ ሓንሳ ትናትካ ገለ ከላም ገለ መልቀያይስካ ትመጽእ ገለ ብራዘሪ ተረዲኻን እታ ሰብ ኮሜ አትደል ሃጂ እንጆይ ጃስት ፉል እንጆይ በቃ ስራሓት ጽንሕ ሽቆላት መጽእ ትጂብ ገዛ ገለ አሻሓያ ገለ መተኸልተ ገለ ጋራ ገለ ተቀሳሲላ ገለ ማንጓ ጽማቀና ስትየት ገለ አታታ ኢተ ገለ መደበቲ ገለ ተንቆል ዕበት ተውዛሐ حبሉ ገለ መለታት ገለ ተረዲኻ بوزح ነገር ታንከይ ወሳኒ حب عصሙ ብራንጎ ጽያ ሰላም ዲዩ ታንከይ ከመይ ወይልጋ አታ ሰላም ይልና ነርና ባለ አጋ መጨረሻ ተረብሽ ጣጥይተይ ዝኾነት ነራ ዛ ትፈልጣ ዛ አሜሪካዊ ዛ እንትን ዝፍጥለለት ቪነስ እሳ ገለመለሲ መጀመርታ ናፍቅር ጥያቄ ገለመለ እሳ ያቅሪባትለይ አፍቀረካ ግዛ ኢላት መጀመርታ ሪሌሽንሺፕ ግንኙነት ጅምርተልና قطعم نواقع أنا قال مدن يرنا حريف مسينا يرنا كو جست لا أمريكا كودل خا بروسس كذا أنا لتنيرا قطعمي كو أمون قول لي مرد دات فوتيرو لي مرد دات خلتينا قطعم لي مرد دات فوتيرو كو لأن اجتماع حالتي تبتات يخنا قزع أنا نعلي خالي هيوت جميرة حدش فقر جميرة جست سالة لي جمرت مالتي تفلالي نادحرم في الله كو أخذي حدش هيوت بالجمرة قزع مسيا أميديا تصرفنا هوت لنا تصرفنا خحيد نجزعنا هذا قرمي تعطيتي يا حجي تايموني كم دي سقفك انا يا ترى بشي جنس لاني تسمعني كم دي نعاغز دي سقفك انا قر علدي داركو يا الله دي سقفك انا قر الله يا كسير كاردا يا بوشت قال بلا مالتي يا هو كنت انا عليك زاربه هذه لايف قال مالتي تقوم بعد اول انت يا كشش الهور ነገር ማለት ሜዳ እዚህ ማለት አባላት ያፈረንጂያ እንትና ማት ስሜታ ቀጣት ነገር ትክክል ያ ጀስ ሓንቲ ሓበሻ ተትኾን ክነግረኩም ኣነ ኣለ ቢላ ናፍቅር ጥያቄ ተቅረቢ ጀስ ለሓደ ወዲ ሞይታ ተኾነት ሓበሻ ኣብዚ ኣብ ኣፍሪካ ገለብል ትነብር ሓበሻ ናፍቅር ጥያቄ ሞይታ ተኾነት ተቅረቢ ከቢድ እዩ እሳ ግን ጀስ በቃ ተሞቼ ግዛዕ ግድያ أفكارك عجز على نفقر يا تقبل يا كعقد حرخز تقولته بس تأكيا قال ماذا مستلخون معلتي دانو ديكيتنا عجزنا على خينا رخاقتين لزعرفنا مسؤولنا بقال يخونو قعدت قلنا واقعتس بتعمد بيرني جيم قالك جاوك شاط عتياسي ربشي لا تعمد ربشي مودا انت تحبيك قال ما لغيت هون قال ان شاء الله يا تحبيني يا محباي يا تحبيك هون يا ان شاء الله كم الفرد قال ما هو حد شيوت بالجمر قصي تعطيتي محباي دعوه تحبيني يا حد شيوت بالجمر قصي انقفات قال ما كي تكون نسي ترقاقي قال ما بوشتي ازاري بيا قال ما نير قدمي خلتصم حد شيوت جمير جزايله هذه يا امن الله قدي فقراكو صلا قلت لي خاله عاوزنا مصطوت لنا لا نا تخيلكم ارد ياكل دليه ترقاقي شاور غري انجي غري يست لحلف حلف يحد شي وجمر اذا اكتب لا يدل تعطيتي يا دانيته يا ضرب انا تقون بالي ولا الماشي يا يعني دانيته يا جوايا وانا نقر قاعد يسكف قال له مالتي يا يسكفي تعطيتي يا جوايا يا صاي خاصي صاي خاني خاني لك يا مسيكا دانيتي علقو يا لقو دنعوي جو دنعوي يا الطعم تطبو من يلقى يا امين تعطيتي اقا يا انت كيفن تزنقع قدمه الشي تعطيتي ايوه يا زوج يا عبد الله سلم حقوله هون يا تعرفي سوسس كلي قبل بي خاتي خاتوقيت كان مالتيكو رجالكو دي ودخاني عيال كاني السوشيال ميديا كده عيال كان داني شكرا يا دانيتي انا كيف الله فتوه معدي يا تعرف
مش كل قال يا خماج مش كل يا خماج تخيل كوينكا بس عيال مش عاب قال ماله لا مني تعطيني يا بلا خبرتي يا ابو سوري كم يتانا كده عارف ما عارف يا سماوي قومي يا لا تقومون عندك يا مايا دينا هم يا ابي مدري عالم قال لها سب تكسر على كاميرا سب تكسر يبركان يا مخسبي يا مان سب مخسبي سبنا ما ودا هذا مخسبي ودا ما عارف يا واسواي رغبي ويا ثانك يو قال يا كنت انا قلت ما راي الا انت هيدا لما عندك كده زحيل كان قال لك فريش تغير كلام ولا ريت لما عاد لا كنت غادر بلا نيني برنيني كم يسكي تي تحكي خاص كم ودو باكارو قلبك سايلنت قال مش لك في مود كان يحكي جلس كم سايلنت غير كلام ما عندك قال يا I know يا عاد كذا انا قد اسندي سامع حزن باو بلا يا مان براد اما ويا قرمك إذا تعرك يا عبر الزرع ما عارك يا مانيا تا بعد ما تعطينا الله جالس يا كوبلين من تعطينا الله ذا تعبا ورين أتا كوبلين أتا غورو باشر قشر قلق ورو كوبلين قلق ورو مانيا حلو أنا مانيا سكان منا كوبلين جبرنا بليز معنا غاز كوبلين جبرنا عندنا كلنا هذا كمان كوبلين زي نورمال إيزي إنك قال يا أخي ما دبر حكي عندي ها برازر إسقى جبت الكلام وحنت عينك جيب كم بلد فنت تكون عيني حنت عيني قال فنت تكون قال تمبر تكون تبدأ كوبلين قال أكبر اللي قال يا جماعة ورلا مانيا بديره يا مانيا كلا يكفلو قال من تقبلوا قال من فرق أبو سيد برادر سلام نتات سلام كم يتانا قال لا تبو كمين إذا جيزة زي أفليت ناتك جيزة هنقطع تكين دليل ناتات إتاش ماشي برادر ماري نوري تاتي سلام يا كافتم بلوك جل خابك أزم أدمين جلتهم بك بلوك جورو خونه سبك جينا وصومي حق زرا هو يا بلوك ذول الله يا نسخة بلوك جور كام جل حق زرا باي تنقف منه نسخة بلوك جور كام الله جينا سوما ما كده يكونن فريتو هاي وامي هو يا دوركم على يا بعدين مشونا قلنا ولا يا دفوسا يا سما انت كفومنينا يا مان تاتي بلا ابو طريقه هم كي يود قلنا بلا سلام كم يا انت بلا الله حد قدم يا تمرت برتعنا حجي خلا عمتنا يونيفرسيتي سايبر سيكريت قال نهدلو ما قال برتعنا يا جوما يا ناظري معري موداتو ولا علي حسيت اللي يا ما حقك شريف يا سلام كلك كده يبطات إتي إذا جزيان هاتك كاتسكا يدلني يا أوصانا تاتي يجاجمي انت ما بلا يا ماني عزبير نقرأ كات زي مدرسة قلت أنا ما بعرف تدي كنا دحبي مدرسة قلت أنا دحب ده أنا راغنا قلت منه واتعنا لك كاري وعسرس رعد تقبل وشيفنا هذا اللغة أنا راغنا كيف يكوز بوم قال عم بيبقى ختم له سولن قال أنت هذا تعرف سحكرت بالله دي بين سحكرت بالله خالص هو تحجب عرض كوينو سحكرت بالله هو تعطاني 50 مع دوي كم زين تعطينا تكوم دام بيبو سحكرت بالله قال متى قال كم قال لهم تحكي قال مجامعهم قال ما يرش بيكذبوا يقول لك قال ما كان كومنت سامع عركه ولا دي تبلك على السوشيال ميديا ولا دي كومنت لا انت متلم لبي سبابي انت هيدا حجي زر لا مسيك انت كل جزء قال متى انت اسمك اتا ديخا قال روا يا ما وددي ما عرفت قال مره اتا تعرف لا قالت الكم تردي على السب يسحق زي ما توقو قال خلو ما عاد تقر حزو خلو ساكرت ميل قال ترديان كم قال حجي بالله قال متى قال اختم قال فلاي كمزي لعل على زوج حسابات في مياسات لعل على سلو زخرو تكون قال سلو دي قدوسلو ترديان لا السخ حاجه هم تقبر كلها خابزي فولي نجار ترديان سبيشال نجاري فولي نجار ترديان رسبيكي باني يا رسبيكي ولا عم تبري باني يا سلام نزلك هذا يا برادي تمتنا ذا ادرينا ذا كوبلينج ورنا تطاب ورنا وري متنا على فولنا وري يا كوبلينج قال غور له كوبلينج قال ماله مدبر حكي يعني طاطا انا ارجع ذا
أتا ميت قلب بايت تقولنا قال أتا يوم أتا ميت قلب أتا ميت عشرة كده فاني ولا ماشي كده ما علينا ذلنا أنا حكي من ذلنا حكي أكل بلا باني أنا حكي باني بوليتيكا قال أخوان غني قال أنا عارف ذا بوليتيكا قال أخو تكسر كبير عن حاجة ستايل وقيرو الكبير قلنا من ولا هنكون كوفين أقول المليو يا رجعتنا نحلف لنا يا بيش فيها نجيكو أيتسانيا كفجلاتي ده كام يا سنيتي قلت لك صبح عدن يمني الأمانتي كلهم كني عطنا سنيت كتب حق جوا كل أنا أمانتي أو كنا جايز تبع وأمانتي أوريدي نتيا متباع بيننا تيتي جسي أنا نزارب ولا ملا يا بزعبان سنيت تزاربنا لنا سنيت حارتنا بتعامو مالتي ورد متيا أيوب كني تعوت يدل مالتي قد لا قدنا لنا أملاكن كعوت هاي تعوت يا قد معامنا مالتي يا حقوسنا حواتنا حقوسنا يديتاتنا أيوه مالتي سنيت تعوتها مالت دكوني شوكلن تعانت سمعت فترة لن تعانت حقوس معلن كني كم حبتي جنبيركا كم حواها كم حبت خافني كنت فوت عند لك مالتي صبونا قري مالتي بعدين صبون من لا بقى كنت وصلنا قدامتي كنت كنا نعدلي كلنا بدلنا مالتي اذا حبتنا زيا ولا تقر حواتنا كلهم مالتي ايدكم ابركتو يا ناتكنا حاقوس دقن الشيء تزاربت تقرنيا خما خنا اسوي لما عودنا تصبح خناتكنا عودي قومي اسوي لومي ايدك حلف كتصنيها صباح غني ايدك سلت حلفك نحا حليف صنحكا مالتي يا بزو يا سنيت حتى تطعمو تصبون من نيركي حواتك خلنا بزي مالتي اجوي كنبلك ندل مالتي الربع اركي عطيتي مدارا ترجع غريغا هو تملسك ودواولنا ودينا يا مان قلت ما هذا تحت ولا لا وسامنا حركاندي يا تفلت يا مشا الربع أركي ترى أخو حزكالنا دي حاجة لما انا غني تفلت غير جلسنا على عليكم قلعجي يلا عليك قلعجي حركنا صرفنا اي بخلو غزاتي محمد دي قبرنا مدحان نورمال تايم ني هذا الربع أركي كم وطبعا كاتا جوج لما تقولي كنت راسنا قلم بر الربع أركي يصرف دي مالس بس انا لو طعنا دي بلوم مشالو خار خرتهم قال حجي ساعتهم تيبكايم سيدم متاي زرم تاي قبر عفطنيم حجي سام بس حبتم دحان بلن ديم ساعتهم قال سام تايم سلاعتوا ابناي من غزادي لا تسال مني دحان قصنا احنا برايفت كنا علينا تحت اوكي اول ماشي يا نورمال انا نورمالي ولا تصرف تاي قتل له يعر قبل كنت تعرف نورمال نيمان الربع أركي ترى قال شغل كاقل خلال سكات مثل أنا ليبيا حسب ظهر ما قدرت لنا ذلك ليبيا خبرتي ليبيا بطعمي كبيدي زي تزاربك زوقع ديكونه ليبيا بطعمي ترير ايو قصاله خن انت ايو خون كميو بليبيا كيما تخن اوروبا كاتدخل مانم ኤርትራዊ ኩን ትግራዋይ ይኹን ማንም ክመጽ ኣይከይድኒ ዘና ሊብያ መገድታት ከሆኑ ከም ዘለዋ ኣመ ወዳቱ በዚ ሰልፊ ወዲ ሰልፊ ጌርና ዘይኮና መዕለብ ክንገብረላ ኣለና ደው ክትብል ኣለዋ ሊብያ ዳስ እዚ ደው ኮኑ ብለለና በቃ ከመንሰ ወንጋ ደው ከተብለለካ ወዲ ጋለጋ ማዓት ዓበቢ ወራ ከተወራ ከም ዝኾና ሁሉምላ ገንዘብና ክንሕውን ሊብያ ኢድና ሲኢና ወቂፍና ኢና كل بمولو زلا أديو خشلب أديو غطي بالتقبو سدت حاودة دهرنا نمت بليبيا قدمنا ليبيا وان بالعم سلام سرعتك ذا شوعتك ذا خفينا هنا بيجي لهم نايا إذا مفتحي عبي مفتحي كجبرة وذلوا نجر كم نسي متن كجبرة هم ذلوا كل فلت أول لكم ذي إذا مفتح بقى دوم مبالي كقارة الله ذي بقى كوك تقارة صلّك ولا عادي تركون بالي ولا ساعة 10 عامد يركع 10 عامد مولو يركع ذي انت يركع ايتمر عاقاي ولدك جنب كان اللي بياخذ سدد 10 دقيقه شو عندك شو من دقيقه ندينا حنت 100 سيدنا لا ذي فلت لباوان حاولنا نقول عند الله خنيدي ندم او لباوان 4 دقيقه شو عندك 5 دقيقه 6 دقيقه زي كفل ارترا ولدي بليبيا قالوا يلا بعلم تما غيرهم يحلفهم نتوم بوليس حزبهم منهم من سابيلهم نعم شويه يبلعوهم كم تقولون حزبنا من سينا ذي باشاج ضل مندي اذا عبي ذرباي قليل ذرباي كودن نذي خنزار بول ذلنا غني لبنا عبيخا عبيت سبات غيركا انت غبركم ذل وخن ايمي كتبها لك
ክትፈልጦ ዘለካ ማለት ስቃይ እዚ ሞት እዩ ካብዚ ዝዓቢ ስቃይ የለን ሸውዓተ ግዜ ከፊለ ኣነ ኢደይቲ ኢነ ወዲየ ሓጉዝኒ ኢለኩም እንዳደሊኻ መዓዝ እስካብ መዓዝ ከመይ እዩ እዚ ክርድኦ ክትፈልጦ ዘለና ማለት እዩ እዚ ቀሊል ነገር ኣይኮነን ሲምፕል ነገር ከም መንእሰይ ኮንካ ኸኒ ኣብ ሓደ መስመር ኣብ ሶሻል ሜድያ ዘለካ ተመፂኻ ዘይፍታሕ ዘይንተባሃል ዘይረጋጋእ ነገር ኣይኮነን ሲምፕል ነገር እዩ ከቢድ ጌርካ ትሕዘቦ ቀሊል ነገር እዩ ምርድዳእ ጥራሕ ንዓኻ ወሳኒ ምስምማዕ ጥራሕ ዘድልየካ እዩ ዘሎ ንኻልእ ምዝራብ ኣብ ካዛ ሃበካ ኣይኮነን ትንስኻ ዘድልየካ መልእኽታ ጥራሕ ትዛረብ ወዲኻ ኣለኻ ትፈልጦ ዘለካ ማለት እዩ እዚ ናይ ሊብያ ዳሞ እንታይ ምኾኑ ብል ሕጂ ሰልፊ ክንወፅእ መዋፅእ ትፍጠረሎም ኣምላኽ ምሶም ይኹን ጥራሕ ትብል ኩሉ ግዜና ሰልፊ ንወፅእ ኩሉ ግዜ ዝመፅእ እንታይ እዩ ዘሎ ሕጂ ሰልፊ ውፁ በቃ ኩላኻ ኣውሮፓ ዘለካ ሰልፊ ንግበር ሰልፊ ንውፅእ ኣሎ ኣሕዋትና ኣብ ሊብያ ሕማቕ ከም ዘለዉ በቃ ትሪእዎም ዘለኹም ኣብቲ እስሩ ቤት ኣትዮም ገንዘቦም ኮፍ ኢሎም ደይሰድዎም ዓዉ ይትኩስዎም የቃፅሎም ቁጥቁጥዎም ኣለዉ ብዓይንና ከለና ማለት ነዚ ኸኒ ሰልፊ ንግበረሎም ኤምባሲ ተሃልኒ ኤምባሲ ጥርዑ ኣብ ነፍስና ስለ ደይመፃና በዓል ይፈለጥ ዝበሃል ነገር የለን ሓውና እዩ ፅባሕ ወዲዱ ሓወይ ወዲ ሓቲ ኢኻ ልክዕ ከም ናተይ ህይወት እዩ ብዙሕ ሓለፍኩ እየ ፈልጦ ክንርድእ ዘለና ነገር ማለት እዩ ያ ሰልፊ ንውፅእ ኣሎ እዚ ናይ ሊብያ ዘሎ ነገር ከን ኤምባሲ ብትኽክል በቃ ኤርትራዊ ዝኾነ ስደተኛ ክመፅእ ኣይቅበልኒ እንድሕር ዝብል ተኮይኑ ኣግሂዱ ንዑ ይንገርዎ ምሶም ይዘራረቡ ማለት እዩ ትብልካ ኣብ ሊብያ ኾኑ መንእሰይ ትሳቀ ዘለዋ ዓው ኣሕዋትና ክንደይ ዘብል ዘለዉ እንታይ እዩ ፀወታ እያ ሽከዓላሊ ናይ ሊብያ ንሊብያ ኢለ ዲኣ ንስደት ንሊብያ ከብልዕ ኢለ ዲኣ ንስደት ንሊብያ ከብልዕ ኢለ ዲኣ ንስደት ነፍሰይ ኮነ ነደይ ንዓደይ ንኽኸውን ወፅየ ሊባውን ገንዘብ ይበልዕዎ ኣለዉ ሸውዓተ ግዜ ከፊለ ገንዘብ ይበልዕ ምብለኩም ኣለኹ እንታይ ኣሎ እዚ እንታይ እዩ እዚ ወላ ሓንቲ የለን ክርዳእካ ዘለካ መንእሰይ ማለት ሸውዓተ ግዜ እዚ ሊብያ ትበሊዖም ንብለካ ዘለኹ ሊባውን በሊዖሞ ገንዘበይ 6,000 እንታይ ክትገብሮ ትኽእል እዚ ከምኡ ሕጂ ነዚ እዚ እንታይ ነዚ ዘረባ ከማ ናይ ድልየኒ ባይዘወይ ሩይ ነገር ዓለም ሙሉ ዝርዮ ነገር ኩሉ ነገር ሩዱእ ነገር ብሩህ እንታይ ክትኮን ስላ እንታይ ከይመጣካ ፈሪኻ ወላ ሓደ ዝመጣካ ነገር የለን ቀሊል ነገር ስብል ነገር እዩ ጀስ ኪብያ ተረዲኻ ተዕቢልካ ኩሉ ነገራት ከኒ መንእሰይኻ እትብሉ ዘለካ ነገራት ክትሓስበሉ ኣለካ ኣብዚ ከምኡ ግዜኻ ንምንታይ ትቆፅሎ لما أنت حوها متى طبعا حود حوها متى وده حبتها متى دوري غنا حبتها متى والحوها متى قال متى بزنا قريد الله نذكر من يسيك نوصل لهم صار حلن ويكان يكون ضربوا ويكونوا لهم نجيب عنا حكي كل كذا شفاف في كايت حرفاني خان أي تعالى الله أي تسجرنا نركا نفتحكي قد متى زود وط ولا كمالي ضرب سامي خاجنا منت ضربوا سامي يا جرمك تعركي إرتراوي نمو تخلو نمو فرح إرتراو ترى على جركا نمو تخلصي أما أجي دعبة إرتراو قال لي كنا أول لقى تدرب قال لنا ترديكا تعبير كا أول لقى كم ذي والقاو قال لنا إرتراو قال لنا حاجة سيكون يا نينا يعرفني مترف برازري انتي مسيلكم يا تبغى على حد انتي حسب راح غنسب حسابك تدرب كايو سنيو كرداك راح يدلو مرصرفك غنبل ايكوني وقت عنده تتقما تناتو شجر كنادي ذات واي بيرددي ايمي بمبال سين الكام سمعي نتسب تزاربك على كله عدل كتب لك طبو دربا سلا زارب لك سمع لك كتتكبر لك دولة لغني انت درب على غني كتحزننا لك كل غاب حرف متع لك مالت كل كده سوق زارب ولا سمع لك سين الكام مالت أقدسنا يا أخي تدارب الكادلو انتهي يقول له خليني تردوا لك مالك حكي ده حسد كنات كان ميزان نات كان لك أنا معلقة وانضغط قطر مالك تدارب لنا أمين يا قم تخلص أي حاجة أتا يا قبل بيا حمقالو في لابس حاجة جزء أبز خف كنا تحصل يا بتاع من عملتي تجزيه ومالتي تجزيه وفتح مبر نقول جزء متشم من دعوة خيا عمو جبر تخلم بر كم زي نخلو جزء فتح ترخبولو خال النجاري ترديهاني كان اتساب هم لو ذلك خاب سدت يوت سلزلو ناس سدت يوت سلزلو
በቃ ተማብ ሊብያ ዘለው ግዚያው ገለመታት መፍትሕ ክረኽቡ ኣብዚ ስደት ዘለና ወይ ኣብዚ ኢሮፓ ዘለና ኩላትና ዓቕምና ማለት እዩ ኣብቲ ሰላማዊ ሰልፊ ድዩ ገለመታት ገለ ኸይና ድምፂ ንኹኖም እቲ እኔ ዲ ወላቲ ክሶ ኣብኡ ሰሚዑ ዝኾነ ፍታሕ እንተምፀሎም ማለት እዩ ኩላትና ዓቕምና ኣብዚ ደገ ዘለና ማለት እዩ ድምፂ ተኮይናዮም እቲ እኔ ዘሎ ቲኒሳር ገለ መለ ንሱ ተሰሚ ተገረደሲ ግዚያው በቃ ግዚያው ፍታሕ እንተምፀሎም ማለት እዩ ካልእ ግን ዝናይ ሊብያ ግን ኩሉ ግዜ ኸም ይተርዲሃን ካብ ዝኸፈና ከፈ እዩ ዝመፅእ ኩሉ ግዜ ሰው ዓቕምና ወፂና ድምፂ ንኹኖም ግደ ዝብል ካልእ እንታይ እሞ ዝበሃል ነገር የለን ካልእ ተናይ ኤምባሲ ከዓ ተበስልኩም ጋይስ ገና ሊብያ ማለት ኩላና ድምፂ ንኹኖም እቲ ናቶም ፕሮፋይል ገለመለ ሰብ ዝገብሮ ዘሎ ንዕኡ ንግበሮ ረዲኩም ነው በቃ ኣንዲ ገርና ንዘራረ ማለት ብዓብዪ ኸኒ እቶም ኤምባሲ ኣብኡ ደለው ዝረኽቦም ወይ ከን ክዛረቦም ከስምዖም ወይ ከን ክረዳዶም ዝኽእል ኣካል ተሃልዩ ኸኒ ኣብኡ ሰብ ይገብር ማለት እዩ ብቅቡጥ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣብዚ እስር ቤት ከለዉ ሲ ንባሕር ፈቲኖም ዝተመሊሶም ሲ ኣብ እስር ቤት ኣትዮም ገንዘቦም ኮፍ ኢሎም ኣብኡ ሲ ኣይሰደኩምና ምባል ከንታይ ዳይ ንምንታይ ዳ እቲ ገንዘብ ተቐቢሎም ወዳ ንምንታይ ከደ ይሰድዎም እንታይ እዩ ዝዓመፅ ሰብ እኒኻ ሓንቲ ግዜ ትነብር ንምንታይ እዚ ኣብ ልዕሊ መን ዓመፅ ይካየድ ንመን ዝዕምጦ ዘሎ ከማይ ፍጡር ሰብ እንዩ እንታይ ኣለዎ ዲ ዓዱ ስለ ዝኾነ ሃገሩ ስለ ዝኾነ ዲ ከምዚ ገይሩ ዘጋፍዓኒ ንዓይ ዘሎ ወይ ከምዚ ገይሩ ንዓይ ዝብድለን ዘሎ እንታይ ኣለዎ ወላ ሓንቲ የብሉን ሰቢት ሰብ ወዲኻ ኣለካ ወላ ሓንቲ የብሉን ዓዱ ስለ ዝኾነ ጥራሕ ከምዚ ገይሩ ዘጋፍዓካ ደሎ ሳኸን ካብ ኣብ ዓድኻ ስለዘየለኻ ወዲኻ ኣለኻ ካብ ዝዓቢ ክፋት ካብ ዝዓቢ ውርደት ኣሎ ዲ እንታይ ክትገብር ከም ዘለካ ትፈልጥ ኣለካ ኣብ ዓዱ ስለ ዝመጣኻ እምበሪ ኣብ ካልእ ቦታ ረኺብካዮ ኣብ ዘለውን እዮም ሊባዋን ምሳና እንታይ ደም ንብሉና ኣብ ዘለውን ምሳይ ሊባዊ ኣለውን እዮም ሊባዋን ምሳና ኣብዚ ክስሕቡ ክጠርሙ ዝውዕሉ በዓት ኣለውን እዮም ኣብዚ ደገ እንታይ ዲ ኣለዎ ዲ ወላ ሓንቲ ገብር ኣይክእኒ ወላ ሓንቲ ይብሎም ኣብ ዓዱ ግን ከም ደዝበሎ ገብረካ ማለት እዩ ዛስዋይ ሰልፊ ንውፃሎም እዚ ጉዳይ እዚ ኸኒ ንኩሉ ግዜ ቀፃሊ ደድወፀ ክርሳዕ ክግደፍ ከም ዘይብሉ ንኩሉ ግዜ ኸኒ ውሕጅ ከመፀ ከሎ መገዲ ውሕጅ ፅረግ እዩ ኩሉ ግዜ ኸኒ ያ መገድኻ ኣፃፊፍካ ክፀንሕ ኣለካ ማለት እዩ ሎም ወፅም ገዲፎሞም ኢልካ ፅባሕ ኸኒ ካልእ ነገራት ክኸውን የብሉን ናተልካ ከም ስርዓኻ ክትሕዞ ኣለካ ነዚ ከም መደብ ጌርካ ማለት እዩ ትለውጡ ፍታሕ ኸኒ ዝመፃሉ ከመይ እንታይ ኸኒ ክትርድኦ ኣለካ ማለት እዩ ወዲኻ ኣለካ ንዓና ተዛርብ ሳሚ ከልል ገርመከ ቆጣጣ ዓርኪ ትፈልጥ ዲኻ ፍላ ሕጂ ስትሪኦ ዲኻ 6,000 ከም ቀይረሞ ናይ ባሕር ገለመለ 6,000 ቀይረሞ 6,000 እዮም ቀይረሞ ያ ማነ 6,000 ተመሊሶም ምስቶም ፖላይስ ከም ትብሎ ፀናኻ ይመኸሩ ምሸ ጡ ኢሎም ከለዉ ሽዑ በቃ ናይ ቁሩብ ተኪድ ኢሎም ኣብታ ባሕሪ እቶም ፖላይስ ናቶም ሒዘ ይብሉ በቃ ተታሒዛ በቃ ፖላይስ ሒዞም ገለመለን ከም ብሓድሽ ክፍሎም ናብ እስር ቤትን ገለመለ ነትዎም ጠጣዓርከ ሰላም ዲ ከመይ ሰላም ዲ ጓለ ደይ ማሪ አቦሰሪ አፖስቶ ከመይ ለኻ ቤላ ከመይ ህይወት ገለ ጽቡቕ የማን አዋያት ወዲ ተቃዋላ ባሊ እንዳጋኒ አባኻ ከመይ ኣሎ አባኻ ቤላ ወዲ ዲኻ ወዲ እንታና ድምፅኻ ገለ በለ ናይ ጓላ ኣውጥዕምፆን እዩ ሰላም ዲኹም ሚከ አቦሰሪ ከመይ ጥዕና ቤላ ዛዓርኬ በቃ እንጆ ይግበር ወንድሜ ታታርኪ እንጆ ይግበር ጠዋል በቃ ጠዋል ተማዓት አበጣሊ ኢንሻአላህ ኤኒ ታይም አበጣሊ ያ